صار لي ساعة ادور عليه فوق. يبو هسه جاي، يلا جاي. سلام. او شلونك؟ عيني. شلون صحتك؟ حبيبي. وياك برنامج بطاقة شخصية. ايه. تحب تشارك؟ شلون ما شارك؟ ممكن يطلع جنسيتك؟ ليش لا؟ اي والله. بالبداية شلون حظك؟ والله نص ونص. ان شاء الله تربح ويانا. ايه. حبيبي احنا شروط المسابقة، اذا طلع السؤال الاول صحيح بالجنسيه تربح ويانا $100. ايه. okay؟ حلو. السؤال الاول يقول اذا اسمك يتكون من 25 حرف تربح ويانا $100. ماكو 25 حرف. والله هذا الثاني السؤال. اسمي يتكون من 25 حرف. شلون؟ محمد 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 محمد. يعني هذا اسم ابوك واسم جدك واسمك وهذا لا لا لا، انا لا، اسمي هيك، انا اسمي محمد محمد محمد. لا عشان بس محمد كافي. هو مركب باع، مو هو ماكو مكان بالجنسيه فكتبوا محمد اس 5. كذب علي؟ ليش اقول لك كذب لا علي؟ ابغى لك انا مبدل وهاي ومزين لحيتي، انا اصلا حرامي. ليش وهاي كذب سوالف عوفن. يلا يلا حبيبي يلا روح. وين يلا حبيبي؟ يلا من رفضتك خسرت. اعزائي المشاهدين هذا يقفص علي ما يدري بي انا اصلا حرامي وانا حاط الاسئلة، اروح اشوف لنا واحد ثاني. اعزائي المشاهدين جاي ندور على مسابق ثاني على مود يشارك بالمسابقه. واي من رخصتك يا ولد، بس من رخصتك حبيبي. السلام عليكم. عليكم او السلام. شلونك؟ اهلا وسهلا. شلون صحتك؟ هلا ويك. احنا برنامج اسمه بطاقة شخصية اذا شايفه. اي شايف. تحب تشارك؟ اي طبعا. ممكن طلع جنسيتك؟ إي. حظك شلونه؟ يعني زين. الحمد لله؟ الحمد لله. زين. السؤال الاول اذا ربحت ويانا طلع صاحب الجنسية تربح ويانا $100. ماشي. حلو؟ حلو. السؤال الاول يقول اذا انت متزوج ومغير مالتك الحالة من عزب الى متزوج تربح ويانا $100. صراحة انا خاطب. لا السؤال يقول من اعزب الى متزوج، لازم متزوج. لا خاطب انا. ما يصير وداعتك. زين امشي امشي هسه ناخذ المراة ونعقد هسه وسن السؤال يا 5 دقائق. ما يصير. لا لا لا, لا اسمعني 5 دقائق من ما يصير. تاكسي إحنا للجنسيه. خسرت، إحنا لا لا ما آسفين. نطول. لا لا خسرت. بس اسمعني. بس اعزائي المشاهدين هو كلب بس خسر وشفنا مسابق ثاني ما اتفاهم وياه. يا معود خسرت. مشاهدين ما زلنا نبحث عن متسابق ونلقى اي هذا واحد، تعالوا ويانا. السلام عليكم. سلام. او شلونك؟ شلون صحتك؟ وياك برنامج بطاقة شخصية، اهلا وسهلا. تحب تشارك؟ اكيد. ممكن جنسيتك تطلع لنا اياها؟ هذا شايلها. بلكت الله. بالبداية حظك اسود ابيض منا منا. حظي اي مصخم والله. ان شاء الله خير ان شاء الله. البارحة داعم البرنامج وصل 99 طفت الكهرباء. ان شاء الله ان شاء الله خير. شروط المسابقة، السؤال الاول اذا وجد بجنسيتك هذا السؤال صحيح تربح ويانا $100. حلو؟ ان شاء الله. ان شاء الله. السؤال الاول يقول اذا اسم امك يتكون من 4 احرف تربح ويانا $100. امك احسن. شنو اسم امك؟ امك ليش امك؟ لا عاد امك عليها. ما هي هاي شروط المسابقة، مو اشتركت ويانا. ليش اشتركت؟ بس. يبقى شنو هي هاي أمك شروط عليها. المسابقة؟ لا. لا هو افتهم السؤال يا حبيبي. اذا اسم امك يتكون من أمك. 4 احرف حبيبي انت اسم امك يتكون من 4 احرف تربح ويانا $100. زين هسه شنو هو يعني السؤال؟ شوف لنا اسم امك يتكون من 4 احرف. 1 2 3 4. زين هاي ام التاء اللي فوقها النقطتين حرف؟ اي لا تحسبه. ما احسب لك اياه. 4. 4. حلو 4. هسه انت ربحت ويانا $100. ربحت فيها. حلو بس شوفنا اسم امك. هو شنو اشوفك اسم امك؟ هسه قلت لي اسم امك مسابقة. لا، شنو لا، اشوفك بس اسم دقيقة، امك؟ بس دقيقة. ما اشوفك اسم هي مو ضرب، بس جيب دقيقة. المية، جيب المية. لا مو جيب مو المية، 100 جيب مو 100 المية. بس دقيقة اوقف. جيب المية، لا. اخي لا مو 100 بس دقيقة اوقف. جيب المية. اوقف اقطع اقطع. بس هي راح نروح على مسابقة خير بس بلكي يطلع مو عصبي ولا يزوج براسي ولا اسمه من 25 حرف. يا الله نشوف. السلام عليكم. عليكم السلام. اوي شلونك؟ أهلا وسهلا. شلون صحتك؟ حبيبي. وياك برنامج بطاقة شخصية. أهلا وسهلا. تحب تشارك؟ نعم. ممكن جنسيتك؟ حظك سولف لنا عن زين، حظك. حلو. الحمد لله والشكر. شروط المسابقة، السؤال الأول إذا وجدت مالتك الهوية تربح ويانا $100. نعم. حلو؟ السؤال يقول إذا صورتك الشخصية فيها شوارب تربح $100. بلا زحمة عندك قلم؟ ها؟ قلم؟ سوي. اعطيني قلم ايش فيه؟ هاي جاي يسوي. هاي شوارب سويت لك. أرنب قدام مكاني. هاي شوارب مو تي قص شوارب. علي. هاي شوارب. هاك عم هاك. ها. هاك عم اعطيني. إيه. مو صوتكم. ليش؟ صوتي اني وصوت المخرج الكلب ابن الكلب الجانبي طلاب قفاصه. اقطع عم اقطع. إيه، انتم مال تصوير والله يا الله مال مسابقة.